دیوالونه د اور څلور دیواله دي وای وای کسب غټوالی د هر دیوال مسیرات 40 سنه د تلويخ کالو په مزل د خمسود دیوال وبهذا الاسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو أن دلوا من غساق كيوبور قد أغوين زو د جهنم يهراق في الدنيا فالدنيا كرات ويش يوبورقا لأنتنا أهل الدنيا طول أهل الدنيا ببدبو يشي طول ببدبو يشي حال دا أغا بسي چاغيس كي الله دي مساتي شابسي هذا حديث انما نعرفه من حديث رجلين بن سعد وكريم بن سعد ما قالوا وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا شعبة عن الاعمش المجاهد عن عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الايه اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون مؤمنون ويغور مسلمون وي یعنی تر مرگ پوری ایمان خو بخامخی خو تابعدار سے گئے منقادین سے گئے تابعدار قال سلم لو ان قطرة من الزقوم اغا زقوم کده جہنمیانو خوراک تگاغی یو قطرت فی دار الدنیا یو ساس کی دنیا تراغی لأفسدت على اہل الدنیا معائشهم دمر بدموئی چیز بخل کو بخبل جن فاسد شی دومره بدمویی وي څوک به ژوند تېر نه کړي فکیف بمن یکون طعامه څرنګې به د هغه چا دپاره یکونو چې وي دا زقوم طعامه د هغه طعام الله دې مو وساتي الله دې مو وساتي الله دې ګناهونه معاف کړي الله دې د دې مؤاخذې له موږ وساتي یا الله کما خلقتنا وكما وفقتنا للإيمان مجانا مفتو كده لا توفيق را كده اللهم اغفر لنا مجانا اللهم اغفر لنا مجانا اللهم لا أعمال لنا اللهم نقر بذنوبنا وخطايانا ومعاصينا أقررنا بالذنوب أقررنا بالمعاصي والخطايا ما عبدنا حق عبادتك ما عبدنا حق عبادتك ما عبدنا حق عبادتك وما شكرناك حق شكرك ما شكرناك حق شكرك ما شكرناك حق شكرك خلقتنا وأعطيتنا وخولتنا وأنعمت علينا نعما كثيرا يا رب العالمين وما شكرنا حق شكرك خلقتنا وصورتنا وخلقتنا مسلمين مؤمنين مجانا اللهم اغفر لنا مجانا يا رب اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من غضبك وعقابك من غضبك وعقابك اللهم لا تؤاخذنا بغضبك وعقابك لا تؤاخذنا بغضبك وعقابك اللهم توفنا مسلمين اللهم توفنا مسلمين توفنا مسلمين توفنا مسلمين اللهم اكتب بالتقدير إيماننا والموت بالإيمان والموت بالإيمان اللهم أنت رسولك قال التقدير يرد بالدعاء اللهم بدل
سيئاتنا بالحسنات اللهم بدل سيئاتنا بالحسنات اللهم أعزنا من النار كما قرب إليها من قول وعمل اللهم وفقنا للأعمال الصالحة يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من سوء الخاتمة من سوء الخاتمة من سوء الخاتمة يا رب العالمين هذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في سفر الطعام اهل النار وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد بن يوسف قال حدثنا مصطفى بن عبد العزيز بن الاعمش عن شمر بن عطيه عن شهر بن حوشب عن ابي الدرداء رضي الله تعالى عنهما وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوقع على اهل النار الجوع فيعدل معهم لغة براشي اللغة بسنجي فيعدل ما هم فيه من العذاب اللغة بين عذاب برابري ويستغيث فريات ممكن ويغاثون بطعام من ضريع جمال کوٹا وخدے پر جمال کوٹا او زقوم لا يسمن اما سړی سربینا ولا يغني من جوع لغة وابن ختمي ويستغيثون بالطعام ويغاثون بدت بوشي بطعام ذي غصة اغا طعام چه الغديدن کی بھی بمرک ذي غصة مرک ويذكرون دي تبرايات شي أنهم كانوا يجوزون الغصص في الدنيا بالشراب يوم متيروا أغا طعام مريكين خليما متيروا بمشروب سرا ويستغيثون بالشراب مشروب قال الله برا ويتبع إليهم الحبيب بكلاليب الحديد أسمن كاسوك او کلالیب کلوب تاوی اکاسبم لکه دا چڑی تیرائی اما کاسب علی چڑی بچان سوکی بلنی تیرائی فیضا دانت من وجوههم شوات وبسودی مخلرت فیضا خذت بطونهم قطعت ما في بطونهم ويقولون ويقولون ادعوا خزنة جهنم دا جهنم خازینینو ته چغې وایي چې موږ وباسي فيقولون ألم تك تأتيكم رسلكم بالبينات لو ته پیغمبرانو واضح نخنه میں معجزات یا آیات بینات دا کتابونو قالوا بلى قال فادعوا وهجغك وما دعاء الكافرين إلا في الضلال ضلال دا جي مقصد تلرزيكي تارو قال فيقولون يا مالك مشرت دا جهنم بچغيكي ليقضي علينا ربك ستا ربنا منگ دا پارا فیصلو کی بس چه ختم شمڑا دیم کی بس فیصلہ دا شوا قال فيجيبهم إنكم ماكثون قال الأعمش نبئت ما تدام خبر رسيد لذا بين دعائهم وبين إجابة مالكهم إياهم 1000 عام زر قال باغت چغي زر قال پس باغ جواب ورکی إنكم ماكثون هذا دنیا زر قال دي وقد آخرت دي وي
قال فيقولون ادعوا ربكم فلا أحد خير من ربكم فيقول ربنا غلبت علينا شقوتنا اسبير توبرا من غالب دي وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون خدای بیا به نه کول واپس وکا فیجیبهم زر کاله به الله ته چغې وایي زر کاله پس به ورته الله څه فرمایي اخسئوا فیها ولا تکلمون چغې چې روک شي ورسره خبرې مه کوئ فإن ذلك يئسوا من كل خير الله د کفر نه متأثر خاتمه بالإيمان وإن ذلك يأخذون في الزفير والحش چغې به وي زفیر هغه د خر په شان چغې او افسوس او ويلا وويل افسوس بكي. قال عبد الله بن عبد الرحمن والناس لا يرفعون هذا الحديث انما روى هذا الحلوية عن الاعمش عن شمر بن عتي عن شهر بن عوام بن درداء بدا قوله لكن حكما مرفوض لكذلك اقل وريل دخل نشتا وقطبي بن عبد العزيز هو ثقة عند اهل الحديث وربسيشا وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال اخبرنا مبارك عن سعيد بن يزيد عن ابي شجاع عن ابي السمع عن الحسن عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهم فيها دا دوزخیان وفيها په دوزخ کې کالحون کالحون معنا درته کوم چنګې داړې به وي چنګې داړې مونږ پښتو کې وایو تشبیه النار اور بیرویت کی فتقلصوا شفته العليا نو برشو النبي وجد حتى تبلغ وسط رأسه برشو النبي د سر د منځ ته ورسیږي وتسترخي شفته السفلى لاندې شو النبي اویزان د شي حتى تضرب سرته نوم ته به ورسیږي برشو سر ته به ورسیږي ورته بشي لاندې شو نوم ته به ورسیږي الله دې مساعدي